السلام عليكم متتبعات ديالي، امهاتي الغزالات، كيف دايرين؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ولقاكم هذا الفيديو ما ناقصكم حتى شي خير، والحمد لله ونشكروه اختي. وغنبداو الفيديو ديالنا كيف ما العادة بالصلاة على النبي، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. المهم هنايا شاركت معكم النهار اللي صافي غنجي من دارنا، واخا راه صعيبة شوية ملي صافي كتبداي تجمعي حوايجك وسميتو كتجي صعيبة شوية، ماشي بحال ملي يلاه كتمشي. واخا هاد العام صراحة ما دوزت حتى حاجة، يعني دغيا داكشي داز. جا الموت ديال جداتي، المهم تخربقنا بزاف. فهنايا من بعد ما دازو جوج سيمانات على الموت ديال جداتي صافي كنشوف راسي غير مقلقة وسميتو. صافي قال لي راجلي يلاه نمشيو، وصافي هنايا جمعت حوايجي. هنايا فاش كنا جايين في الطريق كنا دزنا من واحد الجهة واحدة اخرى، حيت كاينين جوج جهات منين كتدخلي للدوار عندنا. فهنايا دزنا من الجهة الاخرى، كنا طرقنا شي ناس وحدين اخرين مول الترانزيت طرقهم، وصافي دزنا من هاد الجهة. هنايا في الطريق الشجرة ديال الكركاع، الحمد لله هاد العام راه كانت الشتا بزاف، فكان الماء بزاف في الواد، كان شجرة الكركاع ولدات حتى هي، يعني كانوا بزاف ديال الحاجات اللي زوينين. غير هو كيف ما قلت لكم اللي كان المهم ديرونجينا به هو الموت ديال جده. داكشي علاش بزاف ديال الحاجات كنا ناويين اننا نديروهم. كنت ناوية انني نمشي للشلالات نصور لكم ما، ولكن للاسف قدر الله ما شاء فعل، فما قدرتش مازال نمشي، ما قداش، ما عنديش الجهد، ما عندي الخاطر حتى حاجة. فملي شافني راجلي بحال هكاك قال لي صافي يلا نمشيو، انت غير مقلقة وسميتو، فبلا ما نبقاو. صافي ورجعت عند امي، صافي جمعت حوايجي، حيت ملي صافي با سالا السلكه وداكشي صافي رجعت في حالتي عند ماما، بقيت عندهم. صافي ملي نط الغد لي صافي جمعت حوايجي وجيت في حالتي لتارودانت. هنايا بالليل، حيت تارودانت راه بالنهار راه ما تخرجيش، راه واحد الصهد، راه لا اله الا الله على واحد الصهد كيكون في تارودان. كيف ما بغى يكون الجبل الفوق كيكون بارد، ماشي بحال تارودان. تارودان سخونة بزاف. هنايا راه المتنفس الوحيد هو تحت 20 غشت، غتلقاي فيه اللي بغيتي اول حاجة. فهنايا مشينا لعبوا الدراري شوية، حيدوا القنطه اللي كانت فيهم، حيت هما بحال الا حاسين بلي شي حاجة ماشي هي هذيك. فداكشي علاش صافي هبطت للدار عندنا في تارودان، صافي بتنا تمايا. العشية صافي خرجت الدراري، هبطنا مع الظهر، وصافي العشية ما خرجناش حتى ود المغرب صلينا، صافي خرجنا. هنايا ركبتهم في الكوتشي لاول مرة وعجبهم الحال، حيت بعض المرات كنجي لتارودانت هكايا فما كنلقاش عائلتي، فداكشي علاش كنطلع نيشان البلاد، فما عمرهم يعني هكايا طاحت لهم الفرصة باش انهم يركبوا الكوتشي. فملي شافوه بداو كيقولوا لي خلينا نركبوا الحصان. صافي هنايا قلت ليه جيب بينا دوره، حيت الا بغيتي يدير بك النيشان للدار كتقولها ليه، الا بغيتي باش يدوروا بك دوره كتقولها ليه. وصافي هنايا دار بينا دوره هنايا حدا المعهد. صراحة ما كانوش فيه المحلات، ما كانوش، كانوا المحلات ولكن ما كانوش حالين انا فاش خليتهم، ولكن من بعد حلوا تمايا المحلات، فعمرات الدنيا تمايا، بدا الرواج تم، يعني بدات الدنيا كتعمر تم. واخا الصراحة بزاف ديال الحاجات خاصنا تارودانت ماشي بحال. وصافي هنايا فقنا الصباح، بدلت حوايج لوليداتي، بدلنا حوايجنا حتى حنايا، فطرنا الحمد لله. صافي جا الوالد ديالي كان يجي على حساب الوراق ديال الام ديالو اللي ماتت، على حساب باش يصيبهم في المقاطعة وداكشي كان. المهم داك التخربيق كامل ديال ديري بالميت باللي مات وكلشي. ايوا صافي انا خليته. صافي هنايا جينا المحطة، هنايا راه يلا كان في خباري انايا باللي غادي لاكادير، اما انا كان في راسي اننا صافي غنجيو نيشان لكازا. فهنايا صورت لكم محطة هنايا. صافي ملي وصلنا هنايا انا راه نعست من تارودانت حتى قربنا للدار اللي كرينا. صافي هنايا في الطريق لديك الدار فين كرينا. هنايا خرجنا من اكادير شوية كطلعي اورير واقيلا كيقولوا لديك البلاصة اورير. هذه اول مرة نمشي ليها، انا ما عمرني مشيت لاورير اكادير، كنمشي ليه ولكن ما كنخرجش على برا ديالو، يعني باش نمشي ندور على برا حدي يعني في اكادير هنا في حد السلام حد la côte. المهم ما كندورو تمايا صافي. هنايا ملي وصلنا مشينا حطينا الحوايج ديالنا في l'appartement. الصراحة دوزنا ايام زوينة، والبحر ديالها نقي وفي نفس الوقت ما عامرش، ماشي بحال la côte في اكادير كتكون عامرة بزاف. صافي وصلنا وكان فينا الجوع، طرقنا واحد المطعم تمايا، صافي خدينا فيه داكشي اللي غناكلو. صافي هبطنا هنايا للبحر، بيننا وبين البحر الصراحة 5 دقائق، يعني غير كتهبطي هكايا مع واحد الهبطه كتقطعي ال chantier صافي وهانتي دخلتي للبحر، يعني ما بعيدش بزاف تمايا فين كرينا. وصراحة l'appartement زوينة وقريبه للبحر، قريبه لكل شيء، غير هو حاجة وحده الا مثلا كي داير تما. انا شخصيا اللي مشيت ليها اول مرة هي ديال مثلا تمشي دوزي فيه يومين وصافي وترجعي، ولا دوزي فيه النهار صافي وترجعي. حيت علاش عندك جوج اختيارات، كتمشي للبحر صافي تجلسي فيه حتى تشبعي، يعني ما كاينش تما فين العاب ديال الدراري مثلا اللي عندها الدراري، اما اللي ديال بوحدها الا عجبها بحال هكا يعني تقدر تجلس فيه قد ما بغات. بزاف اللي كاينين تما نصارى، بزاف اللي كاينين هما اللي كيعجبهم بحال هكاك انهم غيمشيو يديروا squat وغيهبطوا للبحر صافي. هادشي اللي كاين تما، يعني ما كاينش تمشي للمارشيات، تمشي للسويقات هكايا اللي سميتو الكبار فين كيكونوا المكازات وداكشي، ما كاينش، كاينين غير الحوانت هكايا وصافي. وهنايا صورت لكم l'appartement اللي خدينا. هنايا الدخلة ديال الباب كتلقاي هنايا الثلاجة والفران ال chauffe-eau المعينات اللي بغيتي، يعني الا بغيتي طيبي هكايا. صراحة انا ما كنطيبوش، حاجة واحدة اللي كندير الفطور، اما الغدا والعشاء الزنقة. الصراحة ما نكذبش عليكم مشيت باش نريح مخي ما نكذب عليكم حتى حاجة. صافي هذه هي البيت. فاولادي ما بقاوش ينعسوا في الصالون، كيبكيو قالوا لك حنا خايفين وصافي. فرشت لهم هكايا حدايا، كاينين les mantes تمايا في الماريو، كاينين الكوفرليات، كاينين المخاد صافي. كتفرشي هكايا الا ما بغى شي واحد ينعس في الصالون. تما الصالون ما صورتوش لكم، التلفازه راه كاينه بالويفي، يعني ما كاين حتى مشكل. هنايا الطواليت الماء السخون راه كاين، يعني راه ما تدوشي راه ما تخلبي في الماء. وصراحة دوزنا شي ايامات اللي زوينين، غير هو حاجة وحده اللي غنقول لكم هادشي اللي يعني ما كاين فين تمشي. بحال دابا حنا خرجنا بالليل هضرنا هكايا في شي بلاصة هكايا اللي سميتو، والناس غاديين جايين للبحر صافي. هادشي اللي فيها، يعني ما فيهاش سميتو باش بحال مثلا اكادير اللي فين غتهبطي، غتمشي اكادير وفلا، غتمشي دوري في la côte، غتمشي دوري في سوق الحد، غدوري في فين زكا، يعني كاين فين دوري. اما هنايا لا، حدك ها هو راه عاوتاني هبطنا للبحر هنايا بين الفيلات اللي فين كيكريو الناس، كدوزي من هنا، يعني ما تخافي حتى حاجة، تقدري 12 الليل لوحده الليل ما كاين اللي غيدوي معاك، les sécurités كاينين تمايا، يعني ما تخافي حتى حاجة. صراحة نقية الدنيا تما ومهلين فيها صافي. هنايا حدا البحر، هنايا الفيلات اللي كاينين قدام البحر وصافي. وهادشي اللي كاين. هذا هو la vidéo ديال اليوم، فنتمنى انه ينال الاعجاب ديالكم. شكرا لكم بزاف على الدعم الدائم ديالكم، وشكرا لكم على اخر فيديو ملي رحمتوا ليا جداتي. حتى الفيديو الجاي ان شاء الله، مع السلامة، خليتكم على خير.